النهارده تم حل مشكلة القيد تماما من لجنة التظلمات بالاتحاد المصري لكرة القدم. المستشار عادل الشرباجي سمح بقيد لاعبي الزمالك الثلاثة شبانة بالحاج ناصر منسي، وقال إن الزمالك أيدهم على السيستم في الميعاد يعني قبل غلق القيد. والمستشار عادل الشرباجي مستغرب ان ليه الاتحاد المصري مرضاش ياخد الفلوس من نادي الزمالك من اجل قيدهم في نادي الزمالك. يعني ليه التعنت؟ فالنهارده تم قيد اللعيبه واخدوا الكرنيهات بتاعتهم وكل حاجه تمام. في نقطه بس عايز انوه ليها، اللي هي ايه بقى؟ جميع صفحات الزمالك بتقول الف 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 مبروك قيد اللعيبه الثلاثه. جميع القنوات بتقول الف الف مبروك قيد اللعيبه الثلاثه. كل الصحف بتقول مبروك قيد اللعيبه الثلاثه. يعني انتوا متخيلين احنا وصلنا يعني في الزمالك لايه؟ وصلنا ان احنا بنبارك للزمالك، مش انه خد بطولة الدوري ولا خد الكاس ولا خد افريقيا ولا خد بطولة، ده احنا بنبارك ان اللعيبة اللي اشتروهم الاتحاد وافق انه يتقيدوا عنده في نادي الزمالك. يعني بقى مبروك ان اللعيبة اتأيدت، مبروك ان اللعيبة هتلعب في نادي الزمالك. يعني احنا وصلنا للانحدار، وصلنا للقاع فعلا. اتحاد الكرة وصلنا ان احنا نبارك ان اللعيبه تلعب مش ياخدوا بطوله. بقت البطوله عندنا ان اللعيبه تتأيد في نادي الزمالك وتلعب، بقت دي بالنسبه لنا بطوله. اتمنى ان الدوله ما توافقش على اللي عمله اتحاد الكرة ده ابدا، ولازم الدوله اللي تحاسبه وتعاقبه عشان ما يتكررش تاني لا مع الزمالك ولا مع اي نادي تاني.